السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم طبعا في قناتي، قناة كورة. لو انت اول مرة تشوف القناة ما تنساش تشترك في القناة. طيب، الفيديو ده هتعرف ايه؟ هتعرف موعد مباراة نادي ريال مدريد ونادي ريال مايوركا في الجولة الثالثة من الدوري الاسباني. طبعا كلنا شفنا قرعه دوري ابطال اوروبا، وشفنا نادي ريال مدريد كالعادة بيواجه مانشستر سيتي، كالعادة بيواجه نادي ليفربول، كالعادة هيسافر حوالي 85 ساعة علشان يلاعب فريق كازاخستاني لاول مرة يشارك في دوري ابطال اوروبا. فريال مدريد هو كده على طول، يعني ده الطبيعي بتاعه ان هو يواجه الفرق دي. والطبيعي طبعا انك تلاقي ناس مدلسه تقول لك ان ريال مدريد بيواجه اسهل فرق في الكوكب، فالطبيعي انك تسمع الكلام ده، ما ده شيء طبيعي. اقوى فريق في العالم لازم يكون ليه ناس بتهاجمه، ده شيء طبيعي يعني. طيب، ريال مدريد خلينا هنا في الجولة الثالثة، ان شاء الله هيلعب على ملعب سانتياغو برنابيو مباراة سهلة وبسيطة امام ريال مايوركا يوم السبت يوم 30/8/2025 الساعة 10:30 مساء بتوقيت مصر، السعودية، الكويت، العراق، فلسطين، الاردن، اليمن، سوريا، ليبيا، معظم الدول العربية. الساعة 11:30 بتوقيت الامارات وسلطنه عمان، والساعة 8:30 بتوقيت تونس، الجزائر، المغرب، موريتانيا. البين سبورت قناة ناقله. مستني منك لايك، اشتراك، تتفاعل على الفيديو، تتوقع نتيجة المباراة. سلام.